أحن تاني ويمكن أرجع، والكلام جباد وفجأة بدأت أركز. قالوا عيش عادي، قالوا كلام ينرفز. سمعت عنه حاجات ياريت ما سمعتها، بيقولوا قابل واحدة بادي وحبها. حاولت أتوه في الكلام على قد ما أقدر، مش عايزة أسمع حاجة عنه وعنها. كان نفسي أهرب من كلامهم، خفت أمشي لياخدوا بالهم، وإن مشيت هيبان عليا، وأخاف لضعفي بنفعي. يرضي انشقي وابلع عيني قبل